السلام عليكم. أيها الكرام، في الحلقة الماضية رأينا الطول المهول للمادة الوراثية في جسم الواحد منا. اليوم سنرى ما هو أعجب. سنرى كيف تترجم هذه المادة الوراثية إلى شحم ولحم ودم، شاهد آخر على صنع الله الذي أتقن كل شيء. الموضوع ليس سهلا، وقد يبدو في البداية علميا جامدا، لكنه مهم للغاية، فأنصح جدا بالصبر إلى النهاية، وستكون الفائدة عظيمة بإذن الله. سنشرح مثالا بسيطا ثم نطبقه على أجسامنا. تصور معي مكتبة، من معلومات الكتب التي فيها سنبني مدينة كبيرة، يعني المدينة كاملة مشفرة في هذه الكتب. كل كتاب يحتوي على وصف لطريقة عمل وحدة من وحدات البناء: الطوب، الأقواس، الأعمدة، الجسور، ألواح الخشب، قطع الرخام، وهكذا. وممنوع إخراج هذه الكتب، لذلك فهناك موظفون في المكتبة مهمتهم أن يكتبوا نسخا من الكتب ويسلموا هذه النسخ إلى عمال خارج المكتبة. العمال في الخارج يقرؤون النسخ ويصنعون على أساسها وحدات البناء، ثم يأتي عمال آخرون يضعون كل قطعة محلها، فينتج عن ذلك مدينة كبيرة. في الجوار مكتبة تحتوي نفس الكتب، لكن موظفي تلك المكتبة ينسخون كتبا بعضها نفس كتب المكتبة الأولى وبعضها مختلفة عنها. تخرج هذه النسخ إلى العمال في الخارج فيصنعون وحدات البناء، ثم يأتي عمال يضعون الوحدات في محلها، فتنتج مدينة أخرى فيها شبه من نواح واختلاف من نواح عن المدينة الأولى. عدد كبير من المدن المتجاورة يشكل عالما كبيرا. تعالوا نطبق المثال على أنفسنا. جسمك هو هذا العالم، والمدن المتجاورة هي خلايا جسمك المختلفة عن بعضها: خلايا عظم، وخلايا عضلات، وخلايا تفرز هرمونات كالإنسولين، وهكذا. كل هذه الخلايا تحتوي نفس المكتبة، يعني فيها نفس الكتب. المكتبة هي نواة الخلية، ومجموعة الكتب كلها تشكل المادة الوراثية. المادة الوراثية مؤلفة من وحدات بناء صغيرة تسمى نيوكليوتيدات نيوكليوتايدز. هناك 4 نيوكليوتيدات مختلفة يرمز لها بالحروف A, T, G و C. يعني كأن الكتب في المكتبة لغتها مؤلفة من 4 حروف. هذه النيوكليوتيدات تترتب بأشكال مختلفة، فينتج عن ترتبها بهذا الشكل جينات مفصولة عن بعضها، كما الكتب في المكتبة مفصولة عن بعضها. إذن كل جين هو عبارة عن عدد كبير من النيوكليوتيدات المرتبة بشكل معين. في الإنسان هناك حوالي 20,000 جين، كل جين يترجم إلى بروتين معين، مثل ما يترجم كتاب إلى وحدة بناء معينة كالطوب أو الأقواس وهكذا. مثلا جين يترجم لهرمون الإنسولين الذي ينظم سكر الدم، جين يترجم للكولاجين الذي يبني العظم والجلد، وهذه كلها بروتينات. طيب، كيف تتم ترجمة الجين إلى بروتين؟ الجين أشبه ما يكون بأحرف مقروءة، والبروتين جسيم حقيقي مبني من مجموعة أحماض أمينية، يعني مجموعة أحماض أمينية متصلة ببعضها تشكل البروتين. ما هي هذه العملية التي تبدو وكأنها عاقلة، فتقرأ الأحرف وتفك شفرتها وتصنع البروتين على أساسها؟ تأتي قارئات إلى الجين المراد ترجمته تحديدا. هذه القارئات عبارة عن مجموعة من الجسيمات المتجمعة، تأتي فتفك خيطي المادة الوراثية الDNA عن بعضهما، وتقرأ أحدهما فتصنع شريط RNA متناسبا معه. هذه الجسيمات التي تشبه المطارق هي عبارة عن نيوكليوتيدات مختلفة موجودة في نواة الخلية، تصفها القارئات على حسب الجين، يعني تتخذ الجين كقالب تشكل على أساسه شريط النسخة. يعني للتبسيط يمكن أن نقول أن شريط ال RNA كأنه نسخة عن الجين، كما يكتب موظف المكتبة نسخة عن الكتاب في مثالنا. هذا الكلام كله يتم داخل نواة الخلية، يعني داخل المكتبة. بعد ذلك تخرج النسخة خارج النواة، فيأتي عامل، والذي في حالة الخلية يسمى الرايبوزوم، ليقرأ النسخة ويصنع وحدة بناء على أساسها. هنا تأتي عقدة تحويل النسخة إلى بروتينات. النسخة مكونة من نيوكليوتيدات، يعني من حروف، من كلام، والبروتين مكون من أحماض أمينية، يعني من مادة حقيقية.
كيف سيستطيع هذا العامل الرايبوزوم أن يبني بروتين من قراءة شريط نيوكليوتيدات؟ هناك جسيمات اسمها النواقل tRNA تركب على النسخة مثل الليجو، ومن الناحية الأخرى تحمل حمضا أمينيا، كل ناقل يحمل حمضا أمينيا مختلفا عن الآخر، فالرايبوزوم يرتب هذه النواقل حسب شريط النسخة ويصل الأحماض الأمينية ببعضها من الطرف الآخر، فيتكون شريط طويل من الأحماض الأمينية، ثم ينفصل هذا الشريط ويتعرض لتعديلات كثيرة ينتج عنها في المحصلة بروتين معين. لذلك نقول أن البروتين الناتج مشفر في المادة الوراثية، يعني المعلومات اللازمة لصناعته مخزنة في المادة الوراثية بلغة خاصة، وتحتاج قارئات قادرة على فك الشفرة. تكون البروتين يعني وحدة البناء، فتتلقفه معرفات خاصة تقوده إلى المكان المناسب له في الخلية، مثل ما يقوم العمال بوضع وحدات البناء في المكان المناسب من المدينة. مثلا هناك بروتينات تتجمع لتشكل حزما، هذه الحزم تشكل ما يشبه شبكة الطرق داخل الخلية. بروتينات أخرى تخزن داخل حويصلات كبيرة، تنقلها بروتينات أخرى أيضا تسمى البروتينات الناقلة موتور بروتينز، متخذة الحزم المذكورة كطريق تسير عليه. كل شيء يهتدي إلى مكانه المناسب. ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. وهذه كلها مشفرة في كتب المكتبة، يعني في المادة الوراثية. شبكة الطرق والبروتينات الناقلة والمنقولة بل والقارئات داخل النواة والرايبوزومات، كل ما يلزم لبناء المدينة يعني الخلية موجود في المكتبة. طيب ما الذي جعل خلية الجلد مثلا تختلف عن خلية البنكرياس مع أن كليهما لديهما نفس المكتبة والكتب؟ لأن موظف المكتبة في خلية الجلد يخرج نسخة عن كتاب الكولاجين، يعني عن جين الكولاجين الذي يساعد في إعطاء الجلد قوامه، بينما موظف المكتبة في خلية البنكرياس يخرج نسخة عن جين الإنسولين الذي يفرزه البنكرياس. وبما أن جسمك فيه أنواع كثيرة جدا من الخلايا ولكل منها تفاصيل كثيرة جدا، فالمادة الوراثية تحتوي على كم هائل من المعلومات المشفرة، على أكثر من 3,500,000,000 زوج من النيوكليوتيدات، يعني أكثر من 7 مليارات نيوكليوتيد. يعني لو تصورنا الورقة من مخطط البناء محشوة برموز النيوكليوتيدات بهذا الشكل مرصوصة تماما، فإننا سنحتاج حوالي 2,700,000 ورقة مثل هذه لكتابة المادة الوراثية في الخلية الواحدة. معون الأوراق الواحد فيه 500 ورقة، وبالتالي فإننا نحتاج 5,423 معونا كهذا، وهذه لو رتبناها فوق بعضها فإنها تصل لارتفاع حوالي 300 متر، يعني بارتفاع ناطحة سحاب، هذه المادة الوراثية في الخلية الواحدة. فاسأل نفسك، من أبدع هذا كله؟ يجيبك الإلحاد إنه اللا شيء. العدم أوجد النيوكليوتيدات ورتبها على شكل جينات منتظمة. العدم رص هذا الكم الهائل من المعلومات ورصها مشفرة داخل نواة صغيرة جدا. إنه العدم أوجد القارئات التي تتوجه إلى الجين المطلوب تحديدا وتصدر منه نسخة، ثم العدم أخرج النسخة من النواة إلى سائل الخلية، ثم العدم أوجد الريبوزومات التي تفك الشفرة الوراثية وتحول ما يشبه الأحرف المرصوصة إلى البروتين المطلوب مستعينة بالنواقل، ثم العدم ساق البروتين الناتج إلى مكانه المناسب في الخلية. إنه العدم أوجد البروتين المنقول والبروتين الناقل وشبكة الطرق التي يسيران عليها. إنه العدم أوجد ذلك كله، وأوجده صدفة. فإياك أن تظن أن هذا كله بحاجة إلى خالق عظيم عليم قدير حكيم أتقن كل شيء، بل المسألة مسألة وقت، بلايين السنين يجرب فيها العدم خط عشواء فيخلق هذا كله من لا شيء وينظمه في هذا النظام الرائع البديع. أتعلمون إخواني، قد كنت أسير في تحضير حلقات رحلة اليقين إلى أن وصلت إلى نماذج الإتقان في الخلق، فتجمدت عندها وترددت، وانعقد لساني وجف حبر بياني، لأنني حقيقة
بقدر ما أستحضر عظمة الله في أي زاوية من زوايا خلقه، فإنني لا أستسيغ فكرة محاولة إقناع أحد أن هذا كله لا بد له من خالق. لكن معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون، والسلام عليكم ورحمة الله.